مايكو شال من أراضي دير الزور وبالبصرة طب اعتزال من حمود ابن دير الزور الملقب فحل الشمال. يبا الله صدق انا اللي اجيب حق بيمناي وتالي حديثات تجي وتقمص عد سماي، مخلي واحدكم مثل الفريسة وانا الرماي، اكتلكم بالنعال وانا اشرب استكان الشاي، اجرجب بيكم بنعال وحسرة جواي. يبا الله صدق شكو شادود بيكم يزامط حلقة شقة وبنعال خشمة بثر افركة، صقاركم انا بزود افوت الساحة واشعل المعركة، والله لس بنساكم ومخلى اعراضكم جواي مدقة. يبا الله فروخ المجال انيج امهاتكم بعير الهم شاري، امهاتكم تكض على العير وتجري، الانيج خواتكم اقلها من عير صرخ وزمجيري. يبيناتنا عليه يا ابو مايك اعتزال من حمود ابن دير الزور الابية. يلا سيتشاو خوات القهوة.